السلام عليكم حبايبي، وجمعة مباركة علينا وعليكم بالخير والصحة والعافية والسلامة يا رب. طبعا تعالوا وياي اليوم خلنا ناخذ بعض الرسائل من المتابعات، وتعالوا ويانا خلينا نسوي ريوقنا اللي هو فطور الصباح. نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد، ونقول اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا هذه الرسالة استوقفتني، اللي هي تقول من نشرت الفيديو، تقول: نورتي حياتي ام مرسلين، مشتاقة لك والله كلش هواية، اشكرك، انا بفضلك وفضل جروبك على الواتساب صرت محترفة بالكيك وصرت اسوي كيك مال اعراس، يا عمري انتي قدوتي. حبايبي، بالنسبة الي صراحة هو هذا الهدف، الهدف انه انت تكونين معتمدة على نفسك وتمكنين نفسك بكل طاقة تمتلكيها، بكل مهاراتك، بكل امكانياتك. حبايب، ربي يحفظك ان شاء الله ونورتي، وحلوة هاي الرسائل مال انت قد طيبة، انت معدلة. حبايبي، كلكم طيبات وكلكم معدلات، وبالاخص يعني النساء اللي تساعد نفسها على انه هي تشتغل. فبعض الرسائل اللي موجودة، من هواي من الرسائل اللي تجينا واللي تقول: أم مرسلين، إنه أني أريد أبدي مشروعي، أو إنه أني تاركة العمل وأريد أرجع، وأبو المحل قال لي إنه أنا أريد كيك قطع أم الربع. حبيبتي، كيك قطع أم الربع ما راح تفيدك بشي، تمام؟ حاولي قدر المستطاع انه اخذ كيك يعني اسوي ترويج العملي، وبنفس الوقت انه اخذ كيك حتى ذا قطع موجودة بقناتي باليوتيوب، تقدرين تبيعين القطعة ب500 دينار، اللي هي قطعة كيك فوقاها كريمة، فوقاها 200 مروار او الصوص، تمام؟ يعني بهاي الحالة إذا على 500 بيها مجال، بس إذا مو على 500، على ربع، ما بيها كل فائدة. يعني بهاي الحالة أنت قاعد تنفذين يعني طاقتك وصحتك ووقتك، وقت فراغك، وقت أطفالك، تمام، على شيء ما يسوى. مو إنه أنا اليوم أريد أن أشتغل بس مجرد إنه أنا أريد أشتغل، أو إنه أنا بس أريد أن أشتغل أطلع كيكة، أو إنه أنا أطلع قطع كيك. لا حبيبتي، انت اليوم لازم تاخذين استحقاقك، وهذا الشيء انا دائما اكرره ودائما اقوله للبنات، لان صراحه الرسائل اللي تجيني كيك قياس 20 او كيكه قياس 25 تنباع ب 12,000 وهي حشوات. زين، شنو ربحك؟ تقول له ربحي 1000 او 2000. زين، انت بعد كم يوم تخربطتي وقعتي، هذا كله جهد، هذا كله كسران ظهر وكسران مفاصل. يعني انت بهاي الحاله صحتك اهم او ال1000 وال2000 اهم؟ فحاولي قدر المستطاع ان تنطون اهميه لعملكم قدر المستطاع. هواي من الرسائل تجيني: ام مرسلين، احنا بفضل الجروب وفضلك وفضل محسوني انه احنا دا نشتغل، دا ابني دا ادرسه مدرسه اهليه، تمام؟ هذا كله هدفنا. ام مرسلين، وحده جتني رساله كلش حلوه: ام مرسلين، بديت اشتري ذهب. يعني صراحة هو هذا تمكين المرأة، يعني انه اني امكن طاقتي، امكن مهاراتي، امكن قدراتي، تمام؟ اساعد زوجي، اساعد نفسي، اساعد اطفالي، اساعد امي، اساعد ابوي، اساعد اختي، اساعد اخويا، تمام؟ اساعد نفسي، ابني نفسي، اكون نفسي. حبايبي، اتمنى تنطون استحقاقكم. نرجع الفقرة الثانية، واللي على طلب متابعاتي، الجروب ملتقى صناعة الأمل هو باقي، تمام؟ عملت لكم جروب ثاني اللي هو للترويج، الجروب الثاني اللي مثلا عندها وحدة فد معلومة أو تحب إنه تندل فد مكان معين أو تبادل خبرات، تمام؟ أشوفكم بخير وعافية، وهذا التيك توك مالتي تابعوني عليه. مع ألف ألف سلامة.